والله انا لو بيدي احتل اسرائيل كلها. يا حبيبي هو مو حكي لسان، هاي دولات وقوة وجيوش، انت تريد تاخذ ابو الجيس وتروح انت. ايش مال ابو الجيس؟ شو راسك حيوان يابا؟ ابو الجيس مالك صافن، ايش بيك؟ ماكو شي حبيبي، الله وياكم، روحوا. يا ولد منا نصنع نووي. سد الشباك. اي سديته. اقول لكم يا ولد عود صدق منو يعرف يصنع نووي؟ أو انا ذيك مرة طلعت على اليوتيوب بس نسيت. خلي خابر صديقي كرار. اي هذا رقمه. الو كرار، ضلعي شلونك؟ اقول لك كرار نصنع نووي ومحتاجين فزعتك. يابا هو كرار وين يعرف نووي؟ مقضيها بس حمام وزواجل، يعني قاعد هنا ضوجه يما نووي شنو هاي؟ يا ولد يلا خلينا نصنع نووي، قوم. يلا ضلع مشكور، بعدين اخابرنك، يلا في امان الله. اي هاي طالعانه. اي وخر امارته يابا، وخر خرب دينارك، وخر ايش بيك؟ اي احنا طالعين نكملين، يلا. شوف شوف، ماكو محمد. يلا يا ولد، ما بغى شيء وانطلقه. خاف بعده ما طاير ويطق علينا، شالتك تخوف. ها شوف الجماعة كل من مسوي له مغطيين، هذا اللي مسوي له جدار ما يا موجود هنا موجود. لا يمك، اول كانت فضائية طبت النار بوي. ولك شنو؟ وين راح هذا؟ ولك ابو الجيس، وينك ابو الجيس؟ هاي شنو جاي تسوي هنا؟ والله يا يابا مقاطع ما جاي تصعد، نفسيتي تعبانة، راح راسي كله. عفو عليك، هاي تهتم منها؟ لك كان طردوني من اولمبيات 2700 وما اهتميت، ما اتذكر 2700 ما 800، بس انا طردوني من عندها لين قالوا كرشك سمين. لا تهتم وليدي، لا تهتم، هي هاي الدنيا موت وعدل، عدل وميت، عاش وعاش، مات وماش. يلا يا ولد، الصاروخ اليوم نطير على اسرائيل ونطيح حظهم. اليوم نخلي الطشار ماله والي. يلا تجهزوا، 1 2 10 900، طلقوهن يلا. نريد العيد. لا يا الله، طير يلا طير. ولك هاي طير، يلا لاصت. طير. ولك يلا طيران لاصت، خرب بيك يا ولد. لا حيطيرها من رخصتكم، بس دقيقة خليني احط هذا القلب مالتي، اذا ما طيرها فلوسكم مرجوعة. يلا طيرها بعد اخوك، طير. اي يا بسم الله، يلا طير. ولك وخر ابو الجيس، يا الله ولك طار هذا راح الكوكب. يابا نفسي يا بخشيم، هاي ليش خشمك انا مقايه. ولك تعال صنديح ابو الصناديح، الف مبروك الفوز بطولة كاس العالم للامم المتحدة. تعال. لا يا الكعبة خسرنا. اي والفاز بيهم نفسية ابو الوسخ. يلا ولد زعطوط بعد لا تلعب ويا الاكبر منك. نفسية نرعون. تعال حبيبي اشيلك، تعال. يلا يا ولد، لكم متابعة حتى نستمر بالتنزيل، وتحياتي لكم. يلا.